محمد شيقيري كتب كتاب الشقيري الشقيري. المهم كتب كتاب، دار خلوة الأربعين. عندهم مشكل مع خلوة، يسمعوا كلمة خلوة هادو ما تاع هادو اللي عندهم l'allergie من كلمة طاقة، اللي يبداو يرعشوا هكا غير يسمعوا كلمة énergie. واش قالت énergie؟ واش قالت healing؟ تشافي؟ واش قالت؟ هادو عندهم vraiment عندهم problème. نقول لكم غير يسمعوا كلمة خلوة، إنسان دار خلوة ولا دار صيام عن الكلام ولا دار حاجة أب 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 أب، ولا سافر المكان واحد بالكم منه هادي لكم. تقول حنا اغبياء، شغل الانسان ما عندوش عقل، واحد ما مسؤول على واحدة في الدنيا هذه، واحد ما مسؤول على كل واحد يعوم بحره، كل واحد يدير واش يحب، لكم دينكم ولي ديني كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. كل واحد يعيش حياته وكل واحد يحسن من نفسه هو. المهم هذا راح دار خلوه، قال شاف باللي في كامل الديانات وفي كامل الرسول صلى الله عليه وسلم كان يخلو في غار حراء، ربي سبحانه وتعالى كان يقول له à chaque fois، زعما كاين بزاف في القرآن الكريم اسمها زكريا، مريم، بزاف انبياء، و كان كيقولوا له يا ربي راهم يجوزوا في محنة وما مش ملاح وكاع، يقولوا له يا ربي واش نديروا، يقول لهم لا تكلموا انسيه، يعني ما تكلموا حتى واحد، اهجرهم هجرا جميلا. كاين بزاف هاد الامور تاع اهجرهم، يعني بعد، ابتعد، صم عن الكلام، لا تكلم، لا تخاطب، لا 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 لا. اي الكتاب هذاك بزاف شباب، بزاف مفيد، parce que انا درت خلوه déjà، انا نهضرها، درت خلوه، خلوه للتقرب من الله، ماشي خلوه باش تاع الجنون تاع المهابل اللي هما يتخيلوا في راسهم. المهم donc احمد شيقيري واش دار؟ كتب كتاب 40، وقفل 40 سنة، سمى الكتاب تاعو 40، وقال علاش دار 40. bon نسيت علاش دارها 40. قال باللي كاين شغل كي قرا وكذا بحث، قال لك باللي جميع واحد يدير خلوه يديرها من 40 يوم، يعني 40 يوم، واسمه 40 كتاب. هيا راح في مكان ما داش تليفون تاعو معاه، راح لواحد الجزيرة فيها اوتيلات وكامل، بصح كيما نقول كاين des pays وكاين des endroits في البلدان، ما في الجزائر تقدري تروحي للبلاد وين زعما ما كاش بزاف الناس، زعما نقدر نروح للبلاد ما كاش بزاف الناس، ما كاش، ما تلاقيش مع بزاف عباد، ما كاش ما تخرجي برا تشري ولا ما تقصري مع عباد. هو راح البلاصة، دا معاه غير téléphone jetable، يعني تليفون نوكيا كيما حنا تاع بكري. قال لفاميلتو غير للضرورات المطلقة باش تعيطوا لي، اذا ماتكش واحد، مرضكش واحد، حاجة vraiment urgente عيطوا لي، حاجة واحدة اخرى ما تعيطوليش، ما تواصلوش معايا. ودا معاه كاميرا باش يصور بها يعني، وراح قعد 40 يوما، قعد مع افكاره، مع نفسه تعالى et tout، وحكى على هذيك l'expérience، وحكى كيفاش الانسان وكيفاش كيقعد معاه وش يتغير في حياته و انا قريت ذاك الكتاب وصورته في انستغرام، وصورت الصفحة تاع المقدمة الاولى وش يقول فيها الخلوة عفسه هكا، ما نصوره لكم. ها ربي واش صرا فيا، واش صرا فيا هذاك النهار. اللي ما يشتري يتفرج. أميرة علم الطاقة وناناني وأنانا، أنا إنسانة كيش نفهمكم، أنا إنسانة عندي من الحاجة وش يفيدني والباقي أزدته للقمامة. أنا إنسانة تقولي لي تنفسي أتنفس لأنه عارفة التنفس منيح، تقولي لي يعني شاور بالمي وملح الهيمالايا، okay ما في ضرر يلا أشاور، بصح كاين limits، كاين حدود، هذا مكان، وعندنا ذكاء وعندنا فطرة وعندنا إحساس وعندنا حدس. أنا إذا أكون في مكان ويكون عندي حدس بلي كاين طاقة شريرة وكاين شر وكاين سحر وكاين حسد، هنحس. ما تكذبوش على رواحكم.